سيدي عبد الله، اطلقني فيديو رقم 2. يلا ها ها يا محمد مبروك عليك، الجزائر رجعت ليك، مبروك عليك. هاي بقلاصة تاع الجزائر. ها 42، ها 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 42، ها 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 الجزائر رجع. ها قلت لكم هم عندهم الزنق، هم الزنق تاعهم نظيف وحنا تاعنا راشي، احنا مصدد. ها ماشي بنغلاديش. This picture is from Bangladesh to Algeria of Algeria. يا عباد الله، ها اتمتعوا. ها هذا الحي فيه قريب 1000 سكان في ال centre-ville، في ال centre-ville. نذكروا هذه الصور جبناها اليوم حصريا قناة النهار تيفي، الشيخ النووي طالع حافظ. ها شوفوا يا عباد الله، شوفوا بعينيكم، شوفوا بعينيكم في قروضكم. رانا يا اخي الليل ليلة والنهار ليلة والجزائر ليلة، ها والنهار ليلة. عندهم électricité الخيوط مقطعين، احنا ثاني عندنا électricité الخيوط مقطعين. عندهم الزنق مصدي، احنا عندنا الزنق. عندهم الذراري ها كيف كيف بالحاره، احنا بيوضع، احنا شوية بيوضع، يا بيوضع احنا، يا هما بنغلاديش. ادخل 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 غواز ادخل. ها ماشي بنغلاديش. ايه وال bâtiments تبناو في 800 وعدوهم، والفوض كل خطره يجوا لهم ويكذبوا عليهم. هذا الحي راه من الاستعمار، من وقت الاستقلال. شوفوا يا عباد الله، حجوت في ال centre-ville، حجوت في ال centre-ville. يا محمد مبروك عليك، الجزائر رجعت ليك. راني عملت باقي اعمل اللي عليك، يا محمد مبروك عليك، ثيابك لولاك وذنيك. يا محمد مبروك عليك، ثيابك لولاك والديك. ها بنغلاديش يا اخي قلت لكم ولا لا؟ لا هيا يا جماعة، ماشي كاين الاخطاء السبعة كيف كيف. ها ها نفس الشيء، photocopie copier coller. ها والله غير في ال centre-ville، والله غير في ال centre-ville تاع حجوط والله. واليوم ماد مبروك عليك، ثيابك لولاك وذنيك. يا محمد مبروك عليك، ثيابك لولاك وذنيك. ماد مبروك عليك، ثيابك لولاك والديك. شجو ها هذه بنغلاديش 10 نقاط وحنا 2 نقاط. شجو يا عباد الله، هذه هي جزائر الشهداء يا ذيابة. ها ايه avancez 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 avancez، معليش avancez avancez يا خواز، avancez يا خواز، يا خواز avancez. ها شجو شو بنغلاديش، واش رايك يا ايمن؟ واش رايك؟ ها اكثر من بنغلاديش. ها ايه سبحان الله العظيم. يا عباد الله، هذو الاطفال غدوه تلقاهم مقاجين. اسس كيفاش راكم عايشين هنايا؟ احكوا لي. لا انا عايشين في مزربه خطيرة. كيفاش؟ انا عايشين في مزرية خطيرة، ولحمه ارضي ولحمه من الارض، هنا كل يوم دبزه مطار قام نتخلص بعد في دار بالدمومات. صح يسيي حبه ملا في الدبزات كل يوم. لا لا عطونا السكنة، نقول عطونا السكنة. في عادتهم ما يسحقونا في والو، يسحقونا غير في ال vote. ارواح كل انتخابات ارواح voter ما نطلع فيك، يخلص ال vote ما تعرفني ما نعرفك. 5 سنين باش يجوا. صافي كنا تاع ال vote باش يجوا. على دارنا لا والو، يعطونا غير ال vote، هذا ما كان voter. دراري صغار فاقوكم يا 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 ميزيريه ميزيريه. نجوا لكم بال vote، نجوا لكم. جا غير ال vote هذا ما كانش الميزيريه عريانه. الدراري ملايكة وفاقوكم يا ذيابه، ما تحشموش بصح والله ما تحشموا، وجوهكم مطلصين، وجوهكم هكذا مطلصين، والله ما تحشموا، ما عندكمش قلوب والله ما تسعاوه، والله ما عندكم ذراري فاقوكم. هذو الذراري مساكين غدوه تلقاهم حراس الحدود، تلقاهم عايشين في avancez يا خواص avancez. شحال ايه، خلي الفيديو يمشي، خلي الفيديو يمشي، خلي. رحم. واقرا الفاتحة عليا. رحم واقرا الفاتحة عليا. بالك تبكي هذه وصية. لا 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 لا. يا محمد عزيز كلامنا ذيابه. ماذا بيا تكتب حروف عربية، وعلى قبري ماذا بيا تكتب حروف عربية، تعيش الجمهورية. واسفه dommage. العربية. هيا يا ابناء الجزائر الاحرار، هاي حي هذا في حجوط، الباطمات كاينين فارقين يا اخي. وريناكم 150 سكن في مرات في غير ثم برك، ها عطوهم يسكنوه. ها تاع ذياب، ها يا اخي هم كاين في خميستي في بوسماعيل الباطمات فارقين. عليك والله غالب، بصح ربي جابك، الاحساس الشعب راهو ليك. وشنو هذا الدور؟ راني دوكا عندي 30 سنة، انا راني بنت البارح وليدي وعندي 20 سنة، الحالة هي هي، الوعود الوعود الوعود، بصح ما كان حتى وعد تاع راجل اللي يوقف معانا. سمعت واش نشوفوهم من ال vote ال vote ولادنا، وشكون اللي ضحية هنايا؟ هنا الريحة والضحيه شكون؟ الضحية ولادنا. دوك المحلف المجرم الشيخ، سمعت علاه؟ دوك الدراري قاعد تعقدوا عقده نفسية، ولا drogue ولا المشاكل ولا علاه، ما عنده حتى مستقبل، حل ما في كان هذا والو، ما عنده الموضوع والو. هذايا. هذه خانه السوداء في مدينة حجوط، زعما مدينة الضيوف الكرم. إيه. هي ما كان حتى مدينة، هذه المدينة هي الدوار. مدينة حجوط راحت بكري مع الشهداء، بصح دركا مدينة الدوار هي الدوار. صح، حوسوا علينا في الوطن، ما يحوسوش علينا. حوسوا علينا عندهم، مشينا ما يجوش لهنا. لا يجوا عندنا ونفوطوا وبعدين يكلخونا يقولوا لنا ما دوش. يخدعوكم. الخداعين يا الخداعين. يخونونا بزاف بزاف يخونونا. يا الخداعين، وين راكم النواب؟ وين راكم المنتخبين؟ وسنين ودائما هضره واحدة يا كذابين. la jeunesse هما. خليك. كاش دراري صغير دركا لو كان يقول له وين تسكن يقول له في الدوار، ما يقدرش يقرا مع اللي يقراو، فهمت؟ هذه هي، وين تكون في الدوار ما يقراش مع اللي يقرا. حنا recensement تاع 2007 وعدونا، قالوا لنا كي تطلع 800 logements من الارض فما كهضروا معانا، راهي وجدت ولابس بها، ودوكا قالوا لك ماشي ليكم، ردوها لصحاب الدراهم، فهمت؟ ردوا حنا علاه؟ قال لك صحاب الدوار ما يقدوش حتى يخلصوا 7 ملايين، حنا قاضيين على 7 ملايين. وشنو هذا le point تاع 800 logements؟ وعدونا في 2007، recensement تاع 2007 باللي لينا. انا مزيقه عندي، هاهي وين مكولو مريض من الدار ما كاش الشطره اللي تجي هذه تريسينتي وكيما تشوفيها هذه هي وينها. وهنا ما عندي ما نحكي لك، اقسم بالله غير ما عندي ما نحكي لك. عندي المرارة، عندي البصرة معوجة، ما عندي ما نحكي لك. النوي زوج عمليات والله ما درتهم، النوي زوج عمليات والله ما قدرت نديرها، ما قدرت، ما شفتش باش انا نوكل ولادي ولا نداوي بابا ولا ما شفتش، حوس غير على سكنه برك. واش نهبط؟ واش تهبط؟ واش تهبط؟ هذو كنا هذو واش تهبط؟ هذو ان شاء الله ربي يهبطهم، ان شاء الله ربي يهبطهم ان شاء الله. رفدوا يديكم في هذا رمضان، رفدوا يديكم في هذا رمضان على المناكريه الذياب هذو واش راهم دايرين في ابناء في هذا الشعب الزوالي مسكين. الله يجيب لكم حبه حبه في الراس ان شاء الله، الله يجيب لكم ان شاء الله حبه حبه في اللسان وحبه حبه في الوذن. الله يجيب لكم ان شاء الله ضربه تديكم علينا ان شاء الله يا ربي. يا الله يجيب لكم العمال كحلي ان شاء الله، يجيب لكم الرماد ان شاء الله. الله ان شاء الله يقطع عليكم الظنا والذرية ان شاء الله. ما تخافوش من ربي، ما تخافوش من ربي. هذه هي الجزائر الشهداء، هذه هي الجزائر اللي صرفت الملايير وبنات الباطمات وبنات هذو الخير كاع، ومازالت الناس عايشه هكذا. ما تخافوش من ربي، ما تخافوش من ربي. وصايمين وتروحوا ديروا عمره وتحجوا، صلوا التراويح. صلاتكم باطله يا خباثه، صلاتكم باطله يا خونه، صلاتكم باطله يا خداعين. باش تقابلوا ربي غدوه. عايشين في الجنة والناس عايشه في الجحيم، تاكلوا فيها بالمساك، تاكلوا تبصوا في دم الشعب يا ذيابه، تسرقوا في المشاريع، تهربوا في العملة، تدوا في الاراضي الفلاحية، تجيبوا في البيري من الشعب. ما تحشموش، ما تخافوش من ربي. لا تربحكم، الله لا تربحكم. طالع نوي طالع، نوي طالع، نوي طالع، نوي طالع، نوي طالع، نوي طالع. والكلاب.